إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة من أخوكم عبد الرحمن العروشي. كما لاحظتم العنوان أن على السي عبد الإله بن كيران. السي عبد الإله بن كيران غنوجه لك هذا الكلام هذا ديريكت ليك نتايا. شد غير بيديك، شدي فيك هو الأول، وشوف التبعات ديال كل الخطوات او كل لي ديسيزيون اللي كنتي خديتي وانت على راس الحكومه. شوف التبعات ديالها على الشعب المغربي قبل ما تخرج وتنصحوا باي شيء. فانت خارج الساحه السياسيه. دابا غادي نعجب شي ناس واحل لهم السي عبد الاله في حلقهم. دابا غنعجبهم، دابا غنعجبكم ملي كنهضر انا هكا. لكن كما قلنا لكم، السي عبد الاله او غيره ليس رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤخذ بكل كلامه، لا. كلنا على وجه هذه الأرض نصيب ونخطئ. يؤخذ من كلامنا ويترك. يؤخذ بالكلام إذا كان وسط الحق، وإذا جانب الحق يترك أبدا، يعني ولا يلتفت إليه. الله يرحم لكم إلا ما نشروا. وانا ان شاء الله عندي اليقين ان هذه الرساله راه واصله دابا للسي عبد الاله بن كيران. السي عبد الاله بن كيران سمع لهاد الهضره مزيان، حيد النظاره ديالك ورجع شويه اللور وطلق قشابتك واسمع ليا مزيان. انت الوقت اللي خديتي الحكومه وكنا حنا من اكبر المناصرين لك، وشجعنا الناس باش يعطي الاصوات ديالهم، لان انت باللسان ديالك قلت حرفيا أنا هنا لمحاربة الفساد ولضمان حقوقكم وبلا بلا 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 الذي نعرفه. واحنا ما عندناش شك أنك حاولت فعل ذلك، لكن لا بد لك أن تعترف أنت كذلك أنك لم تنجح في كل شيء، بل بعض الخطوات التي اتخذتها أنت السي عبد الإله بن كيران كانت سبب في تعاسة المجتمع، وكانت كانت مصيبة على المجتمع والشعب المغربي. فتحريرك للمحروقات هذه بادرة طيبة، وكنا حنا فهمناك اش بغيتي منا، لكن المعلم عليك مسؤولية غتلقى بها الله سبحانه وتعالى. وأنا أنصحك، لأن أنت دائما كتخرج علينا بتسبيحة وكتخرج علينا بقشابة، والجلسات ديالك كلها غير مع الفقهاء وفي الموتى بحال كتوجدنا نموتوا. حنا راه مازال باغيين نعيشوا المعلم. الموت ان شاء الله راه غادي نلقاوها، وكنحاولوا باش نعملوا شي حاجه دابا الان اللي نلقاوها في الموت. وانا انصحك كما كذلك السي عبد الاله بن كيران، انت لما عملتي هذا التحرير ديال الاثمان ديال المحروقات كان الهدف ديالك الاول والاخير هو ملء صندوق المقاصه، وملأتيه المعلم ملأتيه. لكن في الجانب الثاني لم تحرص على تفعيل الادوات او الاليات التي تضمن الأثمنة والحد الأقصى للأثمنة، المنافسة. لم تحرص، لم تفعل. هذا كلام سيبوانو، يعني كلام سيبوانو ضد الكلام ديالك، رغم أن الجانب ديالك ديال أخذ القرار يعني سليم، وحنا فهمنا علاش درتي هذه الخطوة. لكن المعلم انت بقيتي ركزتيها في الصندوق ديال المقاصة، غير عمر عندك انت ب 56 مليار، ما بقيتيش تسوقتي الاخر. خليتي الشعب المعلم ضحية في يد هادوك الشفاره واللصوص والبانديه اللي كتسميهم انت التماسيح والمسائل. خليتي الشعب كله عنقو في يد هادوك، وتخرج علينا اليوم وتقول لنا بهذيك النظره، بهذيك الطريقه، ديك الدرويشه، ديك الصوفيه الدروشيه. لا، انا كنصحكم وراه ما عندكمش حق، وانا ما انا كنتفهم انكم تقاطعوا الماء سيدي علي وتقاطعوا افريقيا، ما كاين حتى مشكل. انا كنتفهم هذا. علاش كتفهم هذا الشيء السي عبد الاله؟ علاش كتفهم غير المقاطعه ديال سيدي علي وغير المقاطعه ديال افريقيا؟ وهذا لا يجوز المعلم، ولا هنا هوى سياسي، ما عندكش مصلحه ديال الشعب. يعني هذا يخدم الفكره السياسيه ديالك انت. كنا نتعشم فيك ان يكون موقفك شويه معتدل، وما تجيش تخرج علينا انت وتهضر معنا بحالك انت الامر الناهي. المعلم حنا تعاطفنا معاك الوقت اللي كنتي مع الحق، والا غادي تجانب الحق المعلم راه بحالك بحال اخنوش بحال اي واحد. ما تنفعناش وما تصلحش لينا. حنا المعلم فاش كنتحركوا لمصلحه الشعب. انا اتكلم على نفسي،
وأرجو من الله أن الأغلبية الذين مثلي يمثلون هذا الجانب أو هذا التيار. نريد الإصلاح ما استطعنا ونريد الخير لهذا الشباب بغض النظر. حنا راه كنقولوا دائما وأبدا حنا ما عندناش المعلم مشكل شكون يزيد قدامه يصلح البلاد، يكون الفكر ديالو ولا الفلسفة ديالته كما كانت، ما عندنا غرض. المهم يصلح الشعب، يكون في مصلحة الشعب. المهم يحارب الفساد والرشوة اللي هلك البلد، اللي هلكات البلاد ديالنا، يحارب هذوك اللصوص هذوك البانديه. انت ما عندنا القوه الا انك كنت تتكلم بهذا اللسان. والحق من لا يشكر الناس لا يشكر الله، وجزاك الله خيرا على خطوات كثيره. لكن المعلم المسؤوليه التاريخيه امام الله سبحانه وتعالى والله ما تسلك منا، والله ان الله محاسبك، لانك عمرتي الصندوق ديال المقاصه وما حرصتيش على ان المعلم المنافسه والاثمنه وكذا تكون محظيه كذلك. ما فعلتيش الادوات وهذا القرار هذا وهذا القانون خرج المعلم في 2013، وانت في هذه الحكومه هاد السنين كلها المعلم قبل ما يبلوكيو كيديروا لك العصا في الزروطه في الطانوبيله في راسك وكذا، وتمشي تعطينا اتساع. ما تخرجش علينا دابا باش تمسكن علينا، ولا كانت ديك اللعبه بحال القضيه ديال القيد. ومع من خرجتي مع شوف تيفي. حتى القضيه هذه ولا على علامه استفهام كبيره. انا شوف تيفي احنا المعلم قاطعينها، كلشي كيقول لك ما عندناش مع ديك العمى تيفي، فهمتي؟ باعت الماتش وتورقات، وهي اللي خارجه كدير معاك الحوار وانت قبلتي. معلم هذا طعن للشعب الذي جعل منك ما انت، لان الكلام ديالك المعلم راه يستطيع يقدر يقولوا اي واحد. انا والله قسما بالله وانا صايم الله تنقدر نقول كلام احسن من ديالك ب20,000 درجه. المعلم، لكن هذا لا يعفيه المعلم، ما لا يعفيه. انت يا ما كبرتي غير بالشعب وكبرتي بالجهال بحالنا حنا اللي وقفوا عليك وصدوا من الظهر ديالك. المعلم راه ما كانوش معولين عليك تنجح في الانتخابات ديال 2017. راه الضحايا ماشي ضحايا الناس بحالنا، هما اللي جعلوا منك شخصيه. فما تجيش المعلم دابا وتدور وتعطينا بالظهر وتبدا دير لينا داك المعبد ديال المصلح الاجتماعي وبغيتي الخير. وانا غادي نوصيك شي، انا والله العلي العظيم انت كيف قلتي هذيك السيده جات لعندي، واحد السيده، انا علاش كنقول لكم هاد الهضره الاطي شحال كنكره انا هاد النوع الطريقه ديال الهضره ديك الدروشه. انا كيدروش باش يذبحك من هنا لهنا ويدير عليا ديك اللعبه ديال الورع. المعلم الورع والايمان الله اللي كيعلم بها. حنا جينا واقف صحيح، بغينا كتهضر معنا ديريكت، ما تجيش تدروش علينا. راه كلكم كتدروشوا علينا، عيينا بهذا التدرويش. بغينا المعقول، بغينا رجاله فهمتي الصوت ديالهم واضح ويشوفوا فينا، ماشي ما قادرينش حتى يشوفوا في الكاميرا كيديروا واش ندير هذاك وكيتمسكن عليا ويقول لي لا. انا علاش كنقول لكم انا هذا الكلام؟ لان واحد السيده عندي في الدار جات قالت لي، واحد السيده مسكينه عندها 2 البقرات ولا بقره وكتبيع الحليب وكتربح منه غير 30 درهم في النهار، وهذيك 30 درهم في النهار هي السبب ديال الرزق ديالها. السي عبد الاله صيفط لي العنوان ديالها وانا غنتكلف هذيك 30 درهم ديالتها. كي جاتك؟ كنت كنتسنى من المروءه ديالك، لو كنتي راجل بمعنى الكلمه كما كنا نظنك، انت كتكلف بهذيك السيده 30 درهم. فاش جاتك نتايا؟ حسبها 600 ريال ضربها المعلم في 30 راه غير 18,000 ريال. والله العلي العظيم انا نتسناك كون كنت راجل بمعنى الكلمه وفيك المروءه والرجوله، والله تتكلف بهذيك 18,000 ريال. واللي عرف شي وحده بحال هاد السيده هذه كيتكلف لها بالمصروف ديالها. وانت المعلم فاش غتجي؟ راه عنده ما شاء الله عندك اللي يتحرق ما يتم. يلا تهلا في هاد السيده وكون في المستوى. انت اللي باغي تعاون الضعيف وكذا، ها هي جاتك مباشره وليتي ملزوم بها قدام الله سبحانه وتعالى، وتجي تحطها لينا حنايا. انا مسكين كنربح غير 10 المليون. شي هذه نفس الهضره، هذه الهضره هي اللي حاسبوك عليها الناس. وفين هي المروءه والرجوله السي عبد الاله بن كيران؟ فين هي؟ انت راجل انت، والله لا، والله هذا قسما بالله اسقطك من عيني. كاع ما تفضحها كاع العلن وتجي تبغي تاكل لينا المخيخ ديالنا. للاسف كلكم كتحترمونا، كلكم ما كتشوف، كلكم كتحبوا. شوف سبحان الله العلي العظيم، والله لقد قالوها في الماضي: اذا اعطيت لانسان اكثر من حقه فانه يجازيك باعطائك اقل من حقك. هذه الطريقه ديال الكلام ولا كذا كتحبوا راسكم نتوما صافي دخلتوا للجنه، ان المعرفه كلها في يديكم. لا المعلم، ردوا البال، الكلام ديالكم كله ميزان، والله لا يحق الا الحق. ورحنا المعلم نعرف الرجال بالحق ولا نعرف الحق بالرجال. إذا جانبت السي عبد الإله نحن أول من يقوموك. ورغم ذلك
والله العلي العظيم وأنا صائم إني أحبك في الله وأشكرك جزيل الشكر لأنك أحييت السياسة وكذا، لكنها كلمة لا بد لها أن تقال حتى نربيو هذوك الناس اللي كيبداو غير يسبوك هذا كيقول لك انت كتعاطف مع السي عبد الاله وكذا، وكنشرح لهم ديما انا كنقول لهم تتعاطف مع الحق لان الرجل كان مع الحق ولكن ما خلاوش يخدموا ولا كذا. وها انتم رايتوا انا ابرهن لكم ان الذي اريد منكم وهو شويه ديال الاعتدال، يكون عندكم شويه ديال الوعي انكم كلكم تريدون المصلحه العامه المهمه. المعلم المهم هو الخير لهذا الشعب ومصلحته بغض النظر عن من يتقدم. احنا ما عندناش هنا العاطفه، الحمد لله 100% قاعده إسلامية محضة، نعيش لله ونموت لله ونحب في الله ونبغض في الله. لكن في الحياة المدنية وكذا من يشتغلون معنا نقيمه بعمله ليس بفلسفته أو مذهبه أو كذا. هذا لا يهمني أنا في شيء، لأن حتى عمر رضي الله عنه وأرضاه كانوا عنده فارسيين وكذا بجوز كاع هما اللي كانوا كيخدموا في البلاط في الإدارة وكذا. احنا ما عندناش مشكل، اللي يخدم البلاد يزيد واللي ما يخدمش البلاد والله ما نتعاتقوا معه الله واخا يكون خويا ولا با. وراه الذين يعرفوني وراه اخواني واخواتي يعلمون ان هذا هو طبعي، والحمد لله وانا صائم والله لن القى الله الا هذا. المعلم شوف رانا كتبت لكم انا والله لن اكون محامي للظالمين او الخونه ولا اللصوص ابدا. انا صوت الضعيف اينما كان، والله مو واخا يكون حتى في اسرائيل الا كان ضعيف غادي نعاونو، لأن هذا هي خلق المسلم. فهمتي؟ يكون نيبالي يكون مجوسي يكون أي شيء وكان عنده حق والله أنا أول من أطالب بحقه وأدافع عليه. المعلم راه المسلم هذا هو السلوك ديالو مع الحق أينما ظهر. والسي عبد الإله لقد جانبت الحق وإن كنت أتعاطف مع الفكرة أصلا، لكن ليست هذه الخرجة. كنا بغينا نشوفوك شي خرجة على 17 مليار اللي عندك الشلد فيها. المعلم أنت مسؤول على ديك 17 مليار اللي تخونات. أنا لو كنت أمير المؤمنين والله تنحطك نعيط عليك المحكمة المعلم وما نتعاطقش معاك. خصك تعطيني أجوبة. أنت يا حررتي المحروقات وما حرصتيش على تفعيل الآليات لحماية المستهلك والله ما نتعاطق معاك. وراه هذه السي عبد الاله بن كيران ضروري تخرج وتقول لنا علاش ما درتيش هذه. خلي سبيلك قدام الله واني ناصح لك امين والله العلي العظيم وانا صايم. والله راه ما بقى لك والو على القبر السي عبد الاله. رد البال، راه كتبان لي الشيخوخه بدات وحتى حنا راه بدات. حنا في المقتبل الثالث راه كيقول لك معتدل امتي 60 او بين 62. أنا عندي 53 عام وداخل على 54 عام والله إني أفكر في القبر. فلذلك أنتهج هذا الكلام، أريد أن ألقى الله بكلمة حق، ورغم أن راه فيها مضايقات والناس يسبوا لنا الوالدين ديالنا وكذا، ولكن والله إن هذا الذي أريد أن ألقى به الله كلمة حق لا فيها لا نفاق ولا موالاة لأي حد، موالاة الله سبحانه وتعالى وحق الشعوب. فأنت والله لقد أسأت. والسي عبد الإله بن كيران وتهذيك السيدة اللي حكات لي القصة والله أنت ما راجل وما تكلفتي بهذيك 30 درهم ديال هذيك السيدة. والسي عبد الإله بن كيران الله يرحم لك الوالدين، إلا كنت أنت فقير وسقرمت لهذه الدرجة صيفط لي الاسم ديالها على الخاص والله العلي العظيم وانا اتكفل بها قدام الله سبحانه وتعالى وربي شاهد وانا صايم. يلا باش نسدوا هذا القوس. والله يرحم لك الوالدين هذوك البخوش وهذوك الجراثيم والذباب الالكتروني ما يدخلش زعما كاين يحاول يتهجم على عبد الاله بن كيران وياخذ هاتف على صفحتي، راه غادي نجري عليكم وغندير لكم قطع، لانه كيبقى هو الشخصيه احسن شخصيه دازت في التاريخ السياسي ديال المغرب. لكن اساء فنحن نقومه باش غنكونوا واضحين. نعم الحق يعلى ولا يعلى عليه، وهذه هي اخلاق العبد الضعيف. وكما قلت البارحه على حزب العداله والتنميه الذي اتعاطف معه، انا الناس الاشراف فيه بحال بوالو بحال ماء العينين بحال فتاتي بحال هاد الناس هاد الرجال هادو لابد لهم ان يتبرؤوا من الاخرين راه باعوا الماش راه تقبوا الورقه. الله يرحم لكم الوالدين. فإن فعلتم هذا فإننا والله العلي العظيم سنبقى معكم، لأننا نتعاطف مع الفلسفة والفكرة والمدرسة. وإن لم تفعلوا هذا ووالله العلي العظيم قسما بالله العلي العظيم لا أكون عليكم شر القوم قسما بالله في الانتخابات كما رفعت شأنكم في الانتخابات الماضية. ووالله العلي العظيم لن أبقي جهدا إلا وضربتكم ضربة
الحق، لأن الحق يعلو ولا يعلى عليه، باش نكونوا واضحين ياك. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله. هذه رسالة السي عبد الإله بن كيران، خذها وحطها في ودنك، وإننا مسائلوك أمام الله سبحانه وتعالى. لماذا حررت أثمان المحروقات ولم تحرص على حقوق المستهلكين؟ يلا السلام عليكم ورحمة الله. وكلها ديها معاك وصوم بها اليوم. أنا راه قلتها باش نخلي سبيلي، اللهم إني صائم.